على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عندنا نديرو الغولي، نخدمو لاباز يعني كما نقول حاجه سامبل. الغولي كما كانوا يديروه بلا كونفيتور سكر غلاس نوليوه ونقطعوه، هذه هي واش راح نخدمو حنايا. مي بهاد لاباط تقدروا تخدموا جينواز، تقدروا تخدموا لي غولي باش تمونطيو ان غاتو، كما تقدروا تخدموا بهاد الغولي تمونطيو بياس مونطي، يعني تقدروا تخدموا بها كلش. حنا هنايا عندنا على حسب كاع لي بلا اللي عندكم، ولا البلا تاعكم يرفد 4 حبات ولا 5 حبات. عندنا 5 حبات بيض، عندنا 150 غرام تاع الفارينه و 150 غرام تاع السكر. بيان سور السكر توجور واش نقول لكم في الكاطو توجور نصيروه مصير هاوليك رقيق. وعندنا قريصه ملح ولا فاني، وعندنا المعجون وسكر غلاسي بور لا ديكوراسيون. هادوما صافي دير سي لي ديرنيي نسحقوهم من بعد، ماشي دوك نسحقوهم. دوك نبداو بسم الله. نكسروا البيض، بيان سور البيض ما نفصلوش، يعني اون سيبار با لو بلون على لو جون، نديرو كومبليتمون هكذا، نديرو كومبليتمون ما نسحقوش باسكو كاين اللي يحبوا يسيباريو لو جون على لو بلون، يخدموا لو بلون يطلعوه باش يكون عنده الفوليوم. هنايا ما نسحقوش نسيباريو هكذا، نخدمو ديريكت ما نسيباريوش البلون على لو جون. عندنا توجور بانسي سيل تاعنا هايلك، عندنا بسم الله السكر. قلنا توجور السكر كي نفرغوه على البيض الفو توجور سور بلاص نخدمو، سينو يحرق لنا البيض تاعنا، من بعد الكاطو تاعنا ما يخرجلناش مليح. هنايا هكذا بسم الله نلونسيوه. هاوليك الكاطو تاعنا طلع دار الباك، هاوليك شوفوا هاوليك. هنايا دوك حنايا بيان سور كاين اللي عنده ليكسبيريونس يخدم بيدو، كاين اللي ما عندوش ليكسبيريونس يتعلم يدير بلا سباتول. في اليوم يتعلموا ندير لهم نوري لهم بلا سباتول، لا بروشين فوا نوري لهم كيفاش يخدموا باليد غير باش يسيبوا رسالهم، يعني نقول ماشي حاجه واعره. بيان سور الفارينه تاعنا عندنا توجور 150 كيما درنا السكر اللي نديرو الفارينه 150 غرام تاع الفارينه هايلك. وعندنا لا فاني هايلك مغرفه هايلك، ما نديرناش لا ليفور هايلك. نصيروها هاي بسم الله هكذا، و ميم طون نخدمو. شوفوا هكذايا هكذا ونطوبيان، شوفوا هكذا نخدمو هكذا هايلك. شوفوا حتى نكملو. تقدروا تصيروها توجدوها وتخليوها تكوتي، صافي تكون مصيره كي تكونوا رايحين تخدموا. سينو هكذا تصيروا و ميم طون تخدموا هكذايا. شوفوا هكذا ما نخلطوش، جو دير ما نديروش هكذا ولا نديرو برك كيما جا، لازم توجور سور لو ميم سونس، دون لو ميم سونس اللي نخدموا هكذايا. شوفوا ونضربو حتى لتحت، نجبدو بيان واش كاين لتحت. شوفوا كاين نجبدو شوف شي الفارينه هايلك، على باش ما يقعدولناش الفارينه لي غرومو تاع الفارينه ولا تقعد لنا فارينه ماشي مخلطه مع البيض هايلك. وميم طون ما نطيحولهاش ما نحولهاش هذاك الهواء اللي دخلناه لها هايلك هكذايا. ها شوفوا هكذايا نخدمو كامل، نجبدو من تحت بيان كوم يلفو باش ما يكونش عندنا لا سوربريز تاع بلي ما تخلطش كامل. ها شوفوا توجور دون لو ميم سونس هكذا. ها شوفوا بيان سور الفوق تاعنا راهو يسخن. حبيت برك نقول لكم اون كا يعني كل واحد واش يحب يدير، كي تحبوا ديروها شوكولا. هذيك لي 150 غرام تاع الفارينه نقصوا 2 مغارف. اتونسيون على حساب الكاكاو، باسكو كاين كاكاو القاسح الاخر اللي حامق، وكاين كاكاو ماشي حامق. صافي ولا كاين كاكاو حامق، صافي تقدروا تنحوا مغرفه فارينه تردوها مغرفه كاكاو. ولا كان هذاك الكاكاو اللي ماشي حامق كلير
صافي تنحو زوج مع الفرينه، صافي كيما تنحو فرينه اللي تردو تاع الكاكاو باش يجيكم شوكولا. ها شوفوا صافي توجور الهواء هذاك توجور الي لا. شوفوا ها يوم بليس دو سا شوفوا ملقح ما كانش الفرينه اللي قعدت. ها شوفوها هايلك ها هكذايا. دوك حنا نجيبو لو بلا تاعنا وبيان سور كل واحد لي موان تاعو. كاين اللي عنده طابي يخدم بالطابي في السنيوه، وكاين اللي يدير طابي كويسون، كاين اللي عندهم كيما يقولك هايلك هذايا. بون كي ديروا البابي ولا ديروا بابي كويسون ولا طابي ولا يفو توجور شويه تاع لاباط هايلك هكذا نديرو هكذا باش علاه ما يهربلناش الطابي كي يكون نحطو فيه هايلك نحطو فيه لاباط هكذايا. شوف هكذايا يشد روحو. انا بليسك هذايا راهو دوبلي هكذا نزيدلو هنايا هكا باش ما يهربليش هكذا باش كي نخدم به ما يبوجيش. هاوليك دونك هاديك نفرغ بيان سور لاباط تاعي. بسم الله هكذا. شوفوها شوفوا لو فون تاع لا تيرين تاعي ما فيهاش فرينه هاك. شوفوا هايلك تقدروا تشوفوا هكذا. شوفوا ما كاينش الفرينه اللي قعدت لنا يعني ماشي مخلطه. وهنايا ردوا بالكم كي تكونوا سورتو بوغ ان غاتو غولي سبقوا في لي بور في لي كوان هادوما هكذا مشو كامل غاتو ما ترهبوش. كاين اللي يخدموا بلا بوشادوي يعني تعمري هاد لاباط ديريها في لا بوشادوي باش تفرشيها في السنيوه هكذا هكذا. صح كامل كي نخدموا لي كوتي. علاش؟ باسكو لي كوتي يعاود يدخل كيما قلت كي بدا يطيب يحبط. صافي دير هنا ولا ما درناهش خشين شويه يخرج لنا يابس يلبس لنا ينشف بعد يترتق هكذايا. ندخلوه للفوق بيان سور راهو يسخن نديروه يطيب. هايلك ايطاب او طاب الكاطو تاعنا. شفتوا علاش قلت لكم مشوا في لي كوتي؟ شوفوا جا ماشي رقيق في لي كوتي وفي الوسط خشين. صافي دير جا بريسك كيف كيف. دوك حنا واش نديرو باش يشد لنا لا فورم تاع الكاطو غولي. هايلك شوفوا هكذا بسم الله نشدو نوليوه هكذا هكذاك هو سخون هكذا هكذا. هاوليك ان سيغتان مومون قسمه كي نقول لك يبرد ويشد لا فورم باش نديرولو لا كونفيتور ونديرولو سكر كلاصي. هاوليك نخلوه يبرد شويه ونقدروا كاين اللي يدير يفرش طرشون يدير عليه سكر كلاص يسبودري سكر كلاص ومن بعد يحط عليه الكاطو على قفاه ويجوز عليه الغلوه باتيسري باش يعاود يديروا ليه. علاش نجوزو عليه الغلوه باتيسري؟ باش ما يترتقناش. هايلك دوكا هايلك الكاطو تاعنا برد وشد لا فورم. نوجدو كيفاش نخدمو. نديرو في البابي دو بريفيرونس باش نخدمو في البروبر. نديرو سكر كلاص هكذا بسم الله نديرو كامل هكذايا هكذا باش كي نحطو الكاطو تاعنا هكذا يكون عنده كاع السكر كلاص هكذا. شوفوا هاو الكاطو بسم الله هكذا. دوك نحلوه شوفوا هكذا بلا عقل شوفوا وحكم لا فورم ديالو. بيان سور نحيناه من الطابي تاعو هكذا. شوفوا دوك نديرو لا كونفيتور بسم الله هكذا نفرشولها كامل لا كونفيتور. بيان سور اللي يحب يدير شوكولا اللي يحب يدير لا كريم سوا لا كريم باتيسيير ولا كريم شونتيي ولا لا كريم موبور كل واحد واش يحب ياكل. وكاين اللي يديروا اوليو لا كونفيتور يديروا لا جولي هايلك نديرو كامل هكذا. شوفوا يعني كل واحد لي موين تاعو.
ولا كونفيتور كل واحد واش يحب. لا كونفيتور كاين تاع لا فريس، كاين تاع لا بريكو، كاين تاع تشينا، كاين كما يحبوا يديروا تشينا والقارص. هنايا بسم الله نبداو نعاودو نديرو لاكوم تاعنا هكذا. شوفوا هايلك هكذا، شوفوا دوك هكذايا. وتشوفوا بلي مخصوص سكر غلاس بيان سور. هنايا هكذايا شوفوا نروليوه بيان في هذاك السكر غلاس. توجور اللمسه الاخرانيه كما باش تقعد شابه هكذا. بعدا نقطعوه. شوفوا نقطعوا الكاطو تاعنا بيان سور نخلوه يبرد. فهمتني؟ تقدروا ديروهم كما قلت في العراس، تقدروا ديروهم لاتاي، تقدروا القهوه. وسورتو كي نخدموهم حنا بيدينا على بالنا واش كاين، واش خدمنا فيه، واش كاين واش ما كانش. هاك هاهم شوفوا بيان سور. وحاجه خفيفه كي نقول لكم خفيف يعني خفيف ما شاء الله. ونتمنى تجربوه تريسيو فيه، هذا هو الصح. انا سورتو لا ريسيت ماذا بيا كي تجربوا حاجه يعني تريسيو فيها كيما هي خرجت لي. وبصحتكم على بروشين غوسيت ان شاء الله.